سائلة من بوسعادة تقول: زوجي يتكلم مع النساء في الهاتف خفية، ولما نفيق له، هكذا هكذا هي مكتوبة، ولما نفيق له، هاي فاقت لك، هاي فاقت لك، ولما نفيق له يحلف على المصحف، يعوذ بالله، يزيد يحلف على المصحف أنه لم يفعل ذلك. انصحني يا سيدي. إنه يقول أن أصدقاءه رجال ولكن أصواتهم أصوات النساء فقط. شعلها كيفاش؟ واش قال لها؟ قال لها هذو اللي نتصل بهم هم رجال، باك صوتهم باك جاي شغل تاع نساء. انت كي تشكي وكي توسوسي، وانت يا اصحابك هذو كاع صوتهم تاع النساء، ما عندك صاحبك راجل صوته تاع رجال. انت يا ما صبش اصدقاء غير اللي صوتهم اصوات النساء.